بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل حياتنا بدءا من الطفولة إلى الشيخوخة مراحل وأطوارا، فحرم استغلال الأطفال بما يسبب لهم مشاكل وأضرارا. قال الله سبحانه وتعالى: ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا، وأشهد أن لا إله إلا الله إنه كان غفارا، ولا يزيد الظالمين إلا تبارا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة للناس صغارا وكبارا، وخير من دافع عن المظلومين سرا وجهارا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، موضوع الدرس ديالنا اليوم غنتكلم على واحد الظاهرة اللي كتعد من بين الظواهر الاجتماعية وكتنتشر في المجتمعات الإنسانية، إلا أن الانتشار ديالها بشكل كبير في السنوات الأخيرة أصبح يؤرق مضجع الغيورين من أبناء هذا الوطن، خصوصا عندما تتخذ الأطفال شكلا من أشكالها. غنتكلم اليوم على استغلال الأطفال في التسول، غنتعرفوا على معنى التسول، أشكال استغلال الأطفال في التسول، أسباب انتشار هذه الظاهرة والانعكاسات ديالها على الأطفال اللي كيتستغلوا إما من طرف الأولياء الأمور ديالهم أو من طرف جهات أخرى مقابل مبلغ من المال، وكذلك التأثير ديالها على المجتمع. ونحاول نتطرق للحلول الكفيلة للحد من استغلال الأطفال في التسول وكذلك حماية الأطفال من هذا الاستغلال. التسول كما كنعرفوا كاملين إخواني أخواتي هو طلب مال أو طعام أو المبيت من عموم الناس باستجداء عطفهم وكرمهم، إما بعاهات أو بسوء حال أو باستغلال الأطفال، وهو الموضوع ديال الدرس ديالنا. وقبل الحديث عن أسباب انتشار الظاهرة والانعكاسات ديالها لابد من معرفة حكم الشرع في المسألة، فقد ذم الإسلام هذا التصرف ومنع من يتسول لغير الحاجة الملحة، بل حرمت الشريعة الإسلامية من يتسول من أجل استكثار المال وتنميته واستزادته. قال صلى الله عليه وسلم: من سأل وعنده ما يغنيه فإنما يستكثر من نار جهنم. قالوا: يا رسول الله وما يغنيه؟ قال: ما يغذيه أو يعشيه. وكما تنعرفوا إخواني أخواتي، كثيرا من الناس امتهنوا الحرفة رغم أنهم أغنياء. من ناحية أخرى، في الشريعة الإسلامية منعت تعنيف السائل في الآية القرآنية العاشرة من سورة الضحى. قال سبحانه وتعالى: وأما السائل فلا تنهر، حيث كتشدد الآية على ضرورة أن يكون الإنسان رفيقا بالسائل، ولا ينبغي أن يعنفه أو يمن عليه بالصدقة. من هنا كيظهر لنا التوازن ديال الشريعة الإسلامية بين تحريم التسول لمن ليس عنده فاقة، وفي نفس الوقت كتدعو إلى الرفق بالسائل الفقير المحتاج. إذن فما هي أشكال استغلال الأطفال في التسول، وما هي آثار وانعكاسات هذا الاستغلال على حياتهم وعلى صحتهم النفسية والبدنية؟ كتاخد ظاهرة استغلال الأطفال في التسول أشكال عديدة. أول حاجة هي الإهمال ديال النظافة ديالهم واللباس ديالهم، بحيث كتظهر عليهم الفقر والحاجة، وبالتالي كيكسبوا عطف الآخرين وكيتصدقوا عليهم. كذلك استغلال الأطفال من ذوي الاحتياجات الخاصة في التسول، ويقدر يكونوا الأولياء الأمور ديالهم من الأغنياء، ويتم كراء هاد الأطفال من أجل التسول بهم. فهذه مسألة اللي صراحة خص المجتمع يحاربها بواحد الشكل كبير. كذلك اللي ولينا كنلاحظوه في السنوات الأخيرة هو تعليم الأطفال بعض اللهجات لبعض الدول العربية اللي كتعرف توتر أو حروب، وادعائهم أنهم أبناء ذلك الوطن حتى كيكسبوا التعاطف ديال الناس وكيتصدقوا عليهم. وكنلاحظوا هذه الظاهرة منتشرة بكثير في أبواب المساجد وفي الإشارات المرور، والأشكال كثيرة يضيق الوقت لحصرها. ولهذه الظاهرة آثار سلبية على الأطفال نتيجة لحرمانهم من أبسط الحقوق ديالهم، من بينها حرمانهم من حق الاستمتاع بطفولتهم بما فيها اللعب والرعاية والحنان، كذلك حرمانهم من التعليم الذي هو حق من حقوق كل فرد في المجتمع، بالإضافة إلى الأضرار الصحية، وذلك بإصابتهم بكثير من الأمراض نتيجة لما يتعرضون له من الإهمال من ناحية النظافة والتغذية
وكنوجدوا بعض منهم مريض بالأمراض مزمنة كالسكري. وكذلك أما من الناحية النفسية فحدث ولا حرج، نظرا لما يتعرضون له من تعنيف جسدي ونفسي، فليس كل الناس في قلوبهم الرحمة، بالإضافة إلى نظرة الشفقة ونظرات الاحتقار، مما يجعلهم يفقدون الثقة في أنفسهم، واللي كتكون سبب في إصابتهم بكثير من الأمراض النفسية. وأما نظرات الاحتقار والازدراء فكتخلي وتخلي المجتمع عنهم قد يؤدي بهم إلى حقدهم على هذا المجتمع وعلى الآخرين، مما يدفعهم إلى إدمان بعض المخدرات وارتكاب بعض الجرائم، وهذا كيأثر سلبا على أمن المجتمع، وفي نفس الوقت كيعطي واحد الصورة مشوهة عن بلدنا، خصوصا إذا علمنا أن المغرب يتصدر دول شمال إفريقيا والدول العربية من حيث عدد المتسولين، 200 ألف متسول. لذلك وجب العمل بجد للحد من هذه الظاهرة. وقبل ما نتطرق للحلول والسبل الكفيلة لمعالجة هذه الظاهرة، لابد أننا نعرف الأسباب انتشار هذه الظاهرة. أول حاجة هو فقدان الثقة في الله الذي ضمن الأرزاق للجميع، والمسألة تظهر جليا يوم الجمعة، حيث كنوجدوا الأطفال المسنين وذوي العهد كينتظروا خروج المصلين من أجل استعطافهم للتصدق عليهم، ولا يؤدون الصلاة ودعاء الله أن يكفيهم سؤال الناس. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من أصابته فاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته، ومن نزلت به فاقة فأنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. كذلك التفكك الأسري وارتفاع نسب الطلاق وما يترتب عنه من عواقب وخيمة على المجتمع، ومنها استغلال الأطفال في التسول. كذلك غياب المعين للأسرة مما يضطر الأطفال إلى التسول بحثا عن لقمة العيش. ومن الأمور اللي كنلاحظوها في المجتمع هو ميراث الأبناء للتسول من طرف آبائهم، بحيث كتولي هذيك المهنة ديال الأسرة كاملة، وكيتعودوا أفراد الأسرة الكسب دون عمل أو جهد، وهذا مما نهى الإسلام عنه ودعا إلى عمل الإنسان وأن يأكل من طعام يده. كذلك غياب التكافل الاجتماعي الذي حث عليه الإسلام ودعا إليه من أجل الحفاظ على كرامة المحتاجين ورفع عنهم ذل السؤال، وبالإضافة إلى كثرة البطالة وغلاء الأسعار، مما يؤدي بعض الأسر إلى استغلال أطفالهم في التسول. ولهذه الأسباب وأسباب أخرى أصبح التسول الأطفال ظاهرة مألوفة كنشاهدوها عند إشارات المرور في أبواب المساجد وحتى عند أبواب المقابر، ويظل المشهد مؤلما. الصراحة المشهد كيبقى مؤلم عندما كتمتد واحد اليد صغيرة طلبا للمال، بالإضافة إلى الضرر النفسي والجسدي الذي يتعرض له الطفل. ومن المعلوم أن المكان الطبيعي والآمن للطفل هو البيت والمدرسة وليس الشارع. إذن عندما تتعلق المسألة بقضية الطفل يجب الوقوف على المشكلة والبحث عن طرق حلها بمشاركة كافة الجهات المعنية للحيلولة دون عودتهم للتشرد والتسول. ولن نجد إخواني أخواتي خير من المنهج الإسلامي للحد من الظاهرة. وأول هذه الحلول هي تنمية الوازع الديني لدى المتسولين وأسرهم ومحاولة إصلاحهم حتى يصبحوا أعضاء نافعين عاملين في المجتمع. كذلك تفعيل فريضة الزكاة، فهي الأداة الأولى للتخفيف من حدة الفقر، وهي السياج الواقي من الانحراف والجريمة. فالزكاة حق للفقير فيما للغني، من خلالها كيحدنا التراحم والتعاطف في المجتمع، وكذلك يتم تضييق الفجوة بين الفقراء والأغنياء، وكيساعد على الوقاية من كثير من الجرائم اللي كتحركها الحاجة والفقر. كذلك التشجيع على الوقف طبقا لأحكام الشريعة الإسلامية، واستخدام العائد من الوقف في سد حاجة بعض الأسر الفقيرة ورفع مستواهم العلمي والصحي من ناحية، وفي نفس الوقت التخفيف عن كاهل الدولة من ناحية أخرى. وتشجيع أشكال الإنفاق التطوعي الأخرى مثل الوصية والهبة والصدقات والكفارات، وهذا كيزيد أن كيوقع في المجتمع واحد التكافل والتضامن بين أبناء المجتمع.
وكذلك العناية بالأحياء الفقيرة ورفع مستوى الخدمات والبنية الأساسية بها. كذلك إنشاء دور لرعاية الأطفال ومشاريع خيرية تحمل شعار إغاثة ومساعدة أطفال الشوارع. كذلك من الأمور اللي خص الدولة تهتم بها هي الهدر المدرسي وإرجاع الطلاب إلى المدارس. كذلك تشجيع برامج محاربة الأمية للكبار ممن فاتهم قطار التعليم. وكذلك من الأمور اللي خصها نهتم بها هي تغيير النظرة لأصحاب الاحتياجات الخاصة والعمل على دمجهم في المجتمع. كذلك قيام وسائل الإعلام المسموعة والمقروءة والمرئية بدور مهم في التعريف بالظاهرة وتوضيح حجمها وأضرارها من خلال الكتابات والبرامج والندوات. إذا إلى طبقنا هذه الحلول وغيرها من الحلول فغنكون عملنا في واحد المنظومة متكاملة، ونكون نهجنا المنهج المستقيم والطريق الراقي للحد من الظاهرة، ونضمن واحد المجتمع سليم وآمن. ونتمنى الفكرة تكون وصلت، وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات.